الحكومة الجديدة هذه اللي داروها لا راهي غير شرعية، هذه الحاجة الاولى راهي غير شرعية parce que الشعب ماشي قابل بها. الشعب راه رافض رفضا تاما هذو العباد اللي داروهم في الحكومة. كامل يرحلوا من 62 هما حاكمين بزايد، راهي منظومة يروحوا ويجي يولدوا، يروح ولدو يجي ولد عمو، صاي ما بقى لنا والو، هما اللي يتموا الغاشي، الشعب تعب، يرحلوا يا خويا يقيلونا ما نحاسبوهمش غير يرحلوا برك. يا بوتفليقه يا ال système كاع كيما راك، système complet كيما راك، منظومة تاع حكم من 62 وما حاكمين، والله ما يقعد واحد، يا تروحوا كاع، يا هذا هو الحراك وهذا هو الشعب وهذا هو الهدف تاعنا، والله ما نعياو، والله غير رانا ردافكم حتى تروحوا كاع. النيابة العامة وكل قاضي جزائري يؤمن حر وشريف تحريك الدعوة العمومية ضد كل مفسد، ضد كل من سولت نفسه الاعتداء على أملاك الشعب. ده 7 من الدستور تقول باللي السلطة يا أخي الشعب هو مصدر السلطات، هكذا الشعب خرج 20 مليون يا أخي متفقين عليها، هاو يقول لكم كاع روحوا كاع dégage، معناتها كاع صافي كاع. ما عندناش فكرة وما نعرفوهمش كامل، ما نعرفوهمش. دوكا ولاو الدراري يبدلوا لنا، يتنحاو كامل، يتنحاو كاع.